بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا حميد يا حميد. يا حي يا قيوم يا محصي يا حميد. يا حي يا قيوم يا مبدئ يا حميد. يا حي يا قيوم يا معيد يا معيد. يا حي يا قيوم يا محيي يا معيد. يا حي يا قيوم يا حميد يا محصي. يا حي يا قيوم يا محصي يا محصي. يا حي يا قيوم يا مبدئ يا محصي. يا حي يا قيوم يا معيد يا محيي. يا حي يا قيوم يا محيي يا محيي. يا حي يا قيوم يا حميد يا مبدئ. يا حي يا قيوم يا محصي يا مبدئ. يا حي يا قيوم يا مبدئ يا مبدئ. يا حي يا قيوم يا معيد يا مميت. يا حي يا قيوم يا محيي يا مميت. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا حميد يا حميد. يا حي يا قيوم يا محصي يا حميد. يا حي يا قيوم يا مبدئ يا حميد. يا حي يا قيوم يا معيد يا معيد. يا حي يا قيوم يا محيي يا معيد. يا حي يا قيوم يا حميد يا محصي. يا حي يا قيوم يا محصي يا محصي.
يا حي يا قيوم يا مبدئ يا محصي يا حي يا قيوم يا معيد يا محيي يا حي يا قيوم يا محيي يا محيي يا حي يا قيوم يا حميد يا مبدئ يا حي يا قيوم يا محصي يا مبدئ يا حي يا قيوم يا مبدئ يا مبدئ يا حي يا قيوم يا معيد يا مميت يا حي يا قيوم يا محيي يا مميت اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم يا حميد يا حميد يا حي يا قيوم يا محصي يا حميد يا حي يا قيوم يا مبدئ يا حميد يا حي يا قيوم يا معيد يا معيد يا حي يا قيوم يا محيي يا معيد يا حي يا قيوم يا حميد يا محصي يا حي يا قيوم يا محصي يا محصي يا حي يا قيوم يا مبدئ يا محصي يا حي يا قيوم يا معيد يا محيي يا حي يا قيوم يا محيي يا محيي يا حي يا قيوم يا حميد يا مبدئ يا حي يا قيوم يا محصي يا مبدئ يا حي يا قيوم يا مبدئ يا مبدئ يا حي يا قيوم يا معيد يا مميت يا حي يا قيوم يا محيي يا مميت اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا